سلام البنات ومرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم طريقه كيفاش كنركبوا الخراط ديال الجلابه، كيفاش كنلصقوا الجلابه المخزنيه، كيفاش كنديروا ليها الملاقيه ديالها. بسم الله. هنايا غادي نشرح لكم في هاد الجلابه هذه ديال الرجال اللي خدمتها. واخا انا عندي هنايا في الجلابه ديال الرجال، يعني عندي الخرطة ديالي مقسومة على جوج كما كتشوفوا معايا، راه عندي الملاقيه حتى من تحت لكم، يعني عندي الملاقيه على 3 ديال المرات. بسم الله. غادي نوريكم هنايا عندي لاقيت الكتف ديالي كما كتشوفوا، كنلاقيو الكتف هو الاول، كنلاقيو الكتف كنشدو الكم كنقسموه على جوج وكنعبروه، يعني كنعبروا لكم النص تاعو فين غادي يجينا وكنركبوه. ملي كنركبوا النص تاع الكم كنجيو به حتى لهنايا، كنجيو به القياس اللي درنا كنجيو به كنوصلوه هنايا، كنشدوا الخرطة ديالنا كنشدوها وكنعبروها باش كنقسموها على جوج، كنقسموها على جوج. كنشدوا الراس ديالها الاولاني كنشدوه كنركبوه، نبداو من هنايا كنلصقوه كنمشيو به حتى النص ديالها، النص ديالها. يعني هنايا وريتكم النص بحال هاد الجهة، بحال هاد الجهة حتى الجهة الاخرى غادي نديرو فيها نفس الحاجة كما كتشوفوا معايا هنايا. كما قلت لكم البنات، من بعد ما كنركبوا النص تاع الخرطة من هاد الجهة ندوروا الجلاب ديالنا للجهة الاخرى، كنركبوا النص تاع الكم، كنركبوا النص تاع الكم الاخر وكنشدوا هذيك الجهة الاخرى وكنلصقوا فيها النص الاخر ديال الخرطة. يعني ها هي الخرطة ديالنا مقسومة على جوج وهذا هو الراس ديالها. يعني كنبداو من هنايا كنخليو الجهة ديال الملاقيه ديال الخرطة ديالنا من هنا ومن هنايا، وكنجيو للكم ديالنا الجهة تحت الباط. يعني هذه هي الجهة ديالنا تحت الباط، هذه هي الجهة ديالنا يعني تحت الباط، يعني تحت الكم. هاد الجهة تحت الكم هي اللي كنركبوا فيها الخرطة، كنركبوها في الكم، يعني ما كنقربوش لهاد البلاصة هذه. انا في الاول ملي يلاه بغيت نركب الخرطات جاتني واحد الجلابه فيها خراطي مخزانيه، ملي بغيت نركبها دخلت اليوتيوب وشفت واحد الفيديوهات اللي كيوريو واحد الطريقة غالطه، يعني ما شفتش شي فيديو اللي كيوريو فيه طريقه صحيحه. تا سولت واحد الخياط وهو اللي وراني الطريقة كيفاش نركب الخراط. عاد باش درت هذيك الطريقة وصدقات زوينة، ومن تما انا كنديرها. في الاول البنات راه انايا جاتني واحد الجلابه ديال الرجال، ملي جاتني ديك الجلابه ديال الرجال فيها الخرطات، ملي بغيت نركب الخرطات دخلت قلبت على فيديو لقيت واحد الاخت كتوري، ملي طبقت هذيك الطريقة جاتني جلابه مشمقه، يعني ما قالتش ليهم ركبوا الخرطة في الكم، قالت لهم ركبوا الخراط في هاد الجهة، في هاد الجهة مع الكم. يعني قالت لهم توصلوا بالكم النص هنايا ودخلوا الخرطة هنايا. وجاتني هذيك الجلابه جاتني مشنقه البنات، جاتني مشنقه وجات جا فيها واحد ال défaut اللي خايب بزاف. انا غنوريكم هنايا البنات في الورقة، غنوريكم في الورقة والستيلو باش تفهموا عليا مزيان، حيت واخا غنشرح لكم هنايا في الجلابه ما غاديش تفهموا عليا مزيان. بغيت غير نوضح لكم واحد المسالة بالنسبة للمبتدئات اللي ما كيعرفوش يلصقوا الخراطه. البنات بزاف ديال البنات اللي كيسولوا على الطريقة ديال التركاب ديال الخراط، والمعلمات بزاف اللي كيوريو طريقه غالطه. يعني غادي نوريكم بالتفصيل كما قلت لكم البنات. هنايا عندي الكتف، كتكون عندنا جلابه مخزنيه كنلصقوا الكتف ديالنا بحال هكا، هذا هو الكتف ديالنا. كنجيو كنعبروا لكم النص تاع الكم، كنشدوا النص تاع الكم كنلصقوه في الراس ديال الكتف، وكنجيو به نيشان البنات، حيت كتكون عندنا جلابه المخزنيه ما فيهاش هذيك التقويره ديال الكم، كنهبطوا به نيشان كما كتشوفوا معايا. ها هو عندي هو هذا الكم ديالي صافي، كنوصلوا به حتى الاخر فين كيسالي لك هذاك النص ديالو، كيسالي لينا هنايا. كنشدوا الخرطة ديالنا، كتكون عندنا الخرطة، كنجيبوا الخرطة كنلصقوها يعني تحت هذا الكم، كنلصقوها تحت الكم، كنشدوها كنعبروها، كنشدوها كنتنيوها. بهذه الطريقة هذه. هذه هي الخلطة ديالنا، كتكون عندنا بحال هكا، كنتنيوها بهذه الطريقة هذه البنات، وكنجيو الراس ديالها هنايا كنتنيوها بهذه الطريقة هذه. كنجيو هنا كنجيو الراس ديالها هنايا وكنلصقوها من هنا، كنلصقوها من هذه الجهة تحت الكم. ملي كنلصقوها تحت الكم هنايا كندوروا الجهة الاخرى عاوتاني وكنلصقوا الطرف تاع الكم الاخر، النص تاعو الاخر، وكنركبوا الجهة ديال الخرطة ديالنا من هذيك الجهة صافي. وكتبقى عندنا ديك الملاقيه هنايا نهبطوا بها نيشان، يعني هنايا كتكون عندنا هاد الجهة هذه ما كنقربوش ليها في الخرطة كما كتشوفوا معايا البنات. هذا هو الطول ديال الجلابه، هنايا عندي هاد الجلابه هذه هنايا نيشان، يعني كنهبط بالكم ديالي هنايا لصقت النص تاع الكم كنهبط به نيشان هنايا تيحبس ليا القياس ديالو صافي. وكنهبط الجلابه ديالي نيشان، يعني هنايا ما كنقربوش لهاد البلاصة هذه. هاد البلاصة هذه كتبقى عندنا عادية، الخرطة ديالنا كتلصق غير تحت الكم، تحت الكم فقط فين كتلصق الخرطة ديالنا. كنتمنى البنات تكونوا استفدتوا معايا وتكونوا فهمتوا شنو بغيت نوريكم في هذا الفيديو هذا. بغيت نوضح غير هذه المسالة هذه، يعني بزاف تاع البنات كنشوفهم كيسولوا على الطريقة ديال التركاب الخراط، وكنشوفوا واحد المعلومات يعني الله يهديهم راه كيوريو واحد الطريقة اللي غالطه. يعني هذه طريقه سهلة ومبسطه، واخا تكوني اول مرة يعني جاتك الخرطة كتركبيها بكل سهولة يعني، وكتجينا بهذه الطريقة هذه، يعني طريقه سهلة وزوينه كما كتشوفوا معايا. راه ما كيجي لا défaut لا تكماش، يعني لا défaut لا تكماش في الجلابه. اسهل حاجة، اسهل ملاقيه هي الملاقيه ديال الجلابه المخزانيه البنات كما كتشوفوا معايا. كنتمنى البنات تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو، ولا عجبكم المحتوى ديالي ما تنساوش ديروا لي متابعه وديروا لي like للفيديو. وشكرا البنات. بالنسبة للبنات اللي كيستافدوا معايا ولا هذه، خلوا لي شي تعليق زوين محفز البنات باش نكمل معاكم، وشكرا بزاف.